تفضل، ايش حاجتك؟ نقول لك هيك الجملة بتاع العادة وإلا نبدأ من جوهر الموضوع؟ مش قتلك يا سندة بنت هندة امك. على سلامة تاتا سامية. اه، يسلمك، تفضل، ايش حاجتك؟ البارح أنا وماما شفناكم مهبطين برشا فلوسات. ياخي؟ عاد حبينا نعرفوا أنا وماما هندة، تاتا سامية جابت حوايج للبيع؟ للبيع؟ bien sûr، هي جيبت، اتو السوق جاي تلقاها ناسبة بيهم. يا لطيف، علاش السوق الجاي؟ والله عندك الحق، مادام عندها كليونات هكايا كيفكم، علاش تقعد تستنى السوق الجاي؟ اتو غدوة تلقاها هوني ناصبة بيهم قدام الباب، ويجي على بكري عاد وقتها السلعة الممو. Merci، merci تا. اما ماما تحب تعرف، البيوع بالحاضرة؟ اوه، هذيك المزيل، سندة وهندة نبيعوا لهم بالحاضرة. سلم على امك وقولها البيوع بال facilité، ادفع قد ما تحب.